انتظر اللي اعرفه ينتظرني. حلو والله هذا الجواب. اي. عظيم والله. اذا شخص ما مهتم لك، على شنو تنتظره؟ اذا شخص رايح وعايفك وما يفكر بيك، انت على شنو تنتظره؟ ليش تنتظره؟ ما يستحق تنتظره يعني. إي، فالما ينتظرك، اللي تعرفه ما ينتظرك، لا تنتظره. عظيم والله. إي. ليش استعجلت من قلت لي ما غلطان؟ زين. مصدر راحتك كنت اني، هسه شلون مصدر راحتك تعبان؟ اويلي. بسرعة انسد وراك القلب من طبيت، مثل العين من يفوت هالدخان. الله اكبر. يلا تهون عادي، يطيبن جروحك. زين. وهي الدنيا لازم هيج توصل مرحلة مالك خلق والله روح. روحك. ومو شرط القصير يمد ايديه للفوق، المطر بالغيم لكن هو اللي يلوح. الله.